منا ظابطة. شو هي اللي منا ظابطة؟ قصتنا يا قود منا ظابطة. صح انه انا ما عندي هوية، ما عندي اخراج ايد، بس شو ذنبنا انا وياقوت اذا القدر جمعنا؟ انت خيال اللي شالتني من الزبالة اللي كنت عايش فيها، حبيبة هارتي. دخله اللي فايت ببريني انا. وعدني ما تتركني. حملها هو وعائلته ويرجع على بلده، يلا. انا ما بدي غير خيال، وهي ما بدها غيري. بدي منك تجي على عنوان رح ابعث لك اياه هلا. مين هي مين هي مين هي؟ احنا وين؟ مين هدول؟ الله معك يا كسرة هالعمر. هون اوامري يلي بدها تتنفذ، بدكم تتوقعوا كل شيء. خيال. هاي البنت الجديدة شكلها رح تعذبنا كثير مدام. ها؟ عندي مرتي وولدين، شو يعني روح؟ شو بتريديني اعمل؟ بدك تتعودي. فكر! قسما بالله اذا بشوفك عنا بالحارة لحتى كسر رجليك سبحان. كيف بدنا نهرب من هون؟ ما بدك تحكي؟ ما كنا هون رح نموت.